بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده منظم الصوت دوت 500 واط، هنشتغل فيه مع بعض ان شاء الله. هنفتحه. كان في ناس بتتكلم المقاومات محروقه، تمام. فعايزين الوان المقاومات. انا هوصل لهم البورده بالوان المقاومات كامله بتاعتها بالارقام المكثفات ان شاء الله، وهنفكه ونشوف ازاي بيتفك والعيب فيه ايه. تمام، خليكم معايا كده. انا بس فكيت المسامير دي الانكات. بفضل الله تعالى فكناه اهو. تمام، ده مجرى يا جماعه. في مسامير اللي انا وريتها لكم دي بتتفك من هنا. تمام اهو اهو. تمام، الناحيه التانيه في هنا برضو مسامير الانكيه. تمام كده بفضل الله فكيناه اهو. هحط لكم صور البورده كامله بالوان المكثفات بالوان المقاومات. تمام، الوان المقاومات اهي. ساعات المكثف الباور ده بيبقى ضارب رقم اهوت 2200 ميكرو و25 فولت. تمام، في ارقام مكثفات تانية بتبقى ضاربة يا جدعان ومحروقة، ساعات بيجيلك شايط فانت مش عارف هو كام المكثف كام. 1000 ميكرو 50 فولت. تمام، 2200 ميكرو 25 فولت. يبقى احنا كده عندنا مكثفاتنا. انا ليه بصور البوردة؟ لان ساعات بتيجي بوردة شايطة احنا مش عارفين القيمة بتاعتها. تمام. خلي بالك في حاجة تانية، السوكت ده مش زي بتاع زمان، عارفينه اهو. فأهم حاجة انت تتأكد ان هو ثابت، لان انت لما بتفك البوردة من هنا اهي الانكات اهي اهو. هنا في الانكي، هنا في الانكي. تمام، انا فكيت جزء بتفك دي. تمام، مكان المسامير هنا اهو بعد ما تمام اهو. بصوا بالمرة، احنا هنا على النت اهوت. بص مكتوب كام. تمام، ده الصغير. تمام كده. ادي الانكيات اهي. في الانكيه ده ناقص لسه هركبه. اهم حاجه نخلي بالنا ان في الانكيه سن ناعم والانكيه سن خشن اهو. تمام بفضل الله تعالى اهو ركب. تمام، زي ما قلنا خلي بالنا في الالانكات السن الناعم اهو والسن الخشن ركبناه. تمام.
ركب قطعة قطعة، دي التهوية. نركب قطعة قطعة وشكرا. وكده بفضل الله تعالى بعد ما فكيناه تمام بقى ده شكله من جوه. الألمانيا دي كلها تبريد تمام. كانت المشكلة عندنا هنا مكان الجاكيت اهو، لقينا العيب ده. دي يستحب طبعا انها تتغير، بس طبعا هي مش موجودة دلوقتي. قلنا الراجل فقال لك ايه اظبطوها على كده بس. وادي الجهاز من جوه اهوت. يا جماعة خلي بالكم المجموعة دي مهمة جدا. الباور لما تلاقيه عندك جاي لك وهو فاصل باور هو بياخد 12. ها بتغير المكثفين دول على طول، حتى لو واحد بس اللي عطلان والتاني سليم غير الاتنين على طول. الملف ده للأسف أوقات كتير ما بنلاقوش، لازم تاخد تقطيع بس. وإن شاء الله مع بعض وهنشوف إيه الجديد بعد كده. فيديو بسيط اهوت، ويا ريت محدش يقول إيه يا عم اللي أنت عملته، لا دي حاجة بسيطة. ما حاجة بسيطة ليك بالنسبة لغيرك صعب. إحنا كلنا بنتعلم من بعض. شكل الجهاز من جوه اهوت. دي الفيوز، يا ريت بعد كده اول ما تيجي تكشف عليها تمام. الجهاز اهوت كامل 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 كامل. البطارية، الريم بتاعه، الفيوز اهيت، الارضي. ويا ريت تأكد على الارضي على طول. وشكرا. يا رب يكون حاجة البسيطة دي افادتكم. شكرا.